وبس. الرجالة اللي بيشوفوا الإباحية بيبدأوا يقارنوا زوجاتهم بالممثلات على الإباحية، والمشكلة أصلا إن اللي بيشوفوه ده مش حقيقي. الأفلام مش واقعية، دي مصطنعة ومليانة خدع. النتيجة الرجل يدخل العلاقة وهو متوقع حاجات مش حقيقية ويتصدم بالواقع، وكمان توقعاته للعلاقة الجنسية ممكن تكون مختلفة تماما عن توقعات شريك حياته. أصل إدمان الإباحية بيشوه منظور الشخص للعلاقات الحقيقية. الإباحية بتسرق من الشخص القدرة على رؤية العلاقة الطبيعية، صح، بتخليه شايف العلاقة الجسدية كعملية ميكانيكية بدل ما تكون تجربة حميمية عميقة بين اتنين. طب والحل؟ الحل مش بس التوقف عن المشاهدة، لكن في إعادة تأهيل وتقييم العلاقات. لازم الإنسان يعيد بناء علاقته بشكل صح ويتعلم يعني إيه حب حقيقي. لازم يعرف إن العلاقة مش مجرد جسد، لكن روح، مشاعر، تفاهم والتزام. في النهاية إدمان الإباحية مش بس مشكلة فردية، لكنها مشكلة في العلاقات. لو مفيش تغيير في شكل العلاقات الإدمان هيفضل موجود. لكن التغيير ممكن بشرط إن الشخص يبدأ بنفسه ويواجه المشكلة بجدية. في الختام عايز أهدي الحلقة إلى روح الدكتورة شيري فؤاد، كلمتين وبس. إعداد وتقديم صموئيل القمص، ماجستير مشهورة من جامعة هولي صوفيا.